السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. كنعتذر على هذه الغيبه الطويله، ولكن راجع عليكم ان شاء الله بوصفه جديده. غنبدا بهذا الكيك، هذا كيك بالشوكولا وبالكرامبل، كيجي اكثر من رائع. وصفه اللي سهله، مكونات بسيطه جدا جدا، ولكن كيجي خفيف بحال القطن. وداك الكرامبل كيزيد واحد القرمشه لذيذه. ما تنساونيش دائما من التعاليق واللايكات، واللي ما مشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه غنبداو بها هي الشوكولا. انا خديت هنا باكيه ديال اولا طابليت ديال الشوكولا ايغبيل 55%، فيها 170 غرام. قطعتها قطع صغيره وغادي ندوبها، سواء اللي بغى يذوبها في حمام مائي اولا في الميكرووند، او غير هو الميكرووند. بقاو تذوبوه كل 30 ثانيه، خرجوه حركوه باش ما يتحرق لكمش. غادي نحركوه مزيان حتى كنتاكدوا انه ذاب مزيان، وتنخليوه جانبا باش ياخذ درجه حراره المطبخ. ما نخدموش به بطبيعه الحال هو سخون بزاف، ضروري ما ياخذ درجه حراره المطبخ. غندوزو للمرحله الثانيه اللي هي تحضير الكرامبل. في واحد البول غادي ندير 2 معالق كبار ديال البودره ديال اللوز. الا ما عندكمش البودره ممكن تطحنوا اللوز عادي بقشورو اولا بتقشروه، لكم الاختيار. غنضيف ليها 2 معالق كبار ديال الدقيق الابيض، وغنضيف ليها 2 معالق كبار ديال السكر. انا هنا استعملت السكر الاسمر، كيضيف واحد المذاق زوين بحال الكراميل. الا ما عندكمش ممكن ديروا السكر العادي الابيض. غنضيف معلقه كبيره ديال الزبده، تكون ماشي دايبه، المهم تكون تقدر تخدموا بها بحال هكذا، بحال كتخدموا لاباط ديال لي طاخت. وغادي نحاول انني نخدم هاد الكرامبل حتى كنحصلوا على هذا القوام هذا. ممكن تنسموه بشويه ديال الفاني اولا شويه ديال القرفه، اولا تخليوه غير هكذا راه كيجي بنين. صافي كنحتفظوا به جانبا. غندوز للقالب. انا غنخلي لكم القياسات ديال المول وحتى المقادير كامله صندوق الوصف. غندهنوه بالزبده وغنرشوه بالكاكاو. اللي ما بغاش يرشو بالكاكاو يرشو بالطحين عادي، وكنحتفظوا به جانبا. في هذه الاثناء يكون كيسخن الفران ديالي على 180 درجه، كنشعل غير من التحت. بالنسبه لخليط الكيك، في البول ديال الخلاط غندير 3 البيضات بدرجه حراره المطبخ يكونوا متوسطين، كيس ديال السكر الفاني، وتندير علبه ديال الياغورت بنكهه. انا استعملت ياغورت بنكهه الفاني، يكون بدرجه حراره المطبخ عفوا. وبالنسبه للياغورت كتختاروا النكهه اللي بغيتو، ممكن ديروا حتى الموز كيجي بنين. في نفس العلبه ديال الياغورت غادي نعبر كاس عامر ديال السكر سنيده. وانا ما تصورش ليا هنايا غنضيفوا كاس الا ربع ديال الزيت. انا خلطت الزيت والزبده، لكم الاختيار، ممكن ديروا غير الزيت بوحده، ممكن ديروا الزبده بوحده. انا كيعجبني نخلط بيناتهم. بنفس العلبه ديال الياغورت غادي نعبر 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض، وغادي ندير كيس ديال الخميره الكيماويه، كيس ومعلقه صغيره، يعني تقريبا واحد 11 غرام ديال الخميره الكيماويه. غنضيف قبصه ديال الملح وكنخلطوا، ماشي كنخلطوا زعما كنغربلوا الدقيق ديالنا. كنضيفوا داك الشوكولات اللي ذوبنا وخدا بدرجه حراره المطبخ. هذا الكيك هذا سهل بزاف، لان كلشي كنديروه في الخلاط، كاع المقادير كنديروه في الخلاط وتنخلطوا، والكيك ديالنا كيكون واجد، يعني كيك ديال اخر لحظه. صافي كنطحنوا الخليط ديالنا، ومره كنهبطوا شويه دوك الجوانب ديال الدقيق بالسباتول. كنحبسوا بطبيعه الحال كنحبسوا الميكسور ديالنا وتنهبطوا داك الدقيق باش يتجانس لينا مزيان الخليط ديال الكيك، حتى كنحصلوا على خليط اللي هو متجانس. الخليط ديال الكيك كما كيكونش خفيف بزاف، كيجي ثقيل شي شويه. هذا هو القوام المطلوب. انا غنوريكم هنايا بالسباتول كيف كتلاحظوا كيجي ثقيل شي شويه. صافي وكندوزو نديروه في القالب ديالنا. كيف قلت لكم بالنسبه للقالب، انا هنا دهنته بالكاكاو، ولكن المره الجايه صراحه ما غاديش ندير الكاكاو، غندير الدقيق الابيض من الاحسن، لانه عطاني واحد اللون بحال محروق الكيك من تحت وهو ما محروقش. هادشي علاش المره الجايه ان شاء الله غادي ندير غير الدقيق اولا نكتفي غير بالزبده. صافي كنصب الخليط ديالي كامل بالتساوي. كناخذ داك الكرامبل، كيبقى اختياري. انا زدت ليه هنا لي بيبيت دو شوكولا باش نضيف مذاق اكثر ديال الشوكولا في الكيك ديالي. تنخلطو غير باطراف الاصابع
تناخذ القالب ديالي كنضربو شويه مع سطح العمل باش يتخلص من دوك الفقاعات اللي كيكونوا، وتناخذ واحد العود خشبي باش نتاكد انه ما بقاوش فقاعات في الخليط ديالي. من بعد كندوز باش نوزع الكرامبل. غتوزعوه على هذه الطريقه، غير كتفرستوه هكا بيديكم، وحاولوا انكم تغطيو السطح كله ديال الخليط ديال الكيك كيف ما كتشوفوه في الفيديو. بالنسبه للطياب ديال الكيك، انا دائما الكيك كنشعل عليه غير من التحت على 180 درجه، الفران تنخليه يسخن مزيان وتندخلو، ما كنديروش في التحت، كنديرو في الرف الوسطاني وتنخليه يطيب. خدا ليا هنا تقريبا 35 دقيقه. من 30 دقيقه بداو تردوا البال وقلبوا الكيك ديالكم، وها هو ملي خرجتو من الفران تيجي رائع، كيجي منفوخ وطالع ومفشفش. كنخليوه حتى كيبرد تماما، عاد كنديموليه ونحيدوه نديروه في واحد فوق واحد لاغري اولا واحد الشبك باش يبرد تماما، عاد كتقدموه. كيف ما لاحظتوا هذا الكيك سهل بزاف، مقاديره بساط جدا، ولكن غير داك الكرامبل اللي كنزيدو من الفوق كيعطيه تميز وتيخليه يجي راقي لا في المنظر ولا في المذاق. كيك اللي كيجي خفيف وناشف، ما كيجيش ميدم نهائيا، وبطبيعه الحال كيجي لذيذ. دائما كنبغيو بحال هكذا، خصوصا في العطل ان شاء الله، العطله الصيفيه جايه، كنبغيو نحضروا كيكات للدراري او للضيوف ديالنا. كنلقاو بعدا وصفات باش ننوعوا. هذه هي الوصفه ديالنا، نتمنى انها تكون عجبتكم. طبقوها كيف العاده وترسلوا لي التطبيقات ديالكم في الانستغرام ديالي. ما تنسونيش من التعاليق واللايكات، واللي ما مشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس. شكرا على الوفاء ديالكم، والى اللقاء.